مريم اسم عبري معناه السيدة أو العابدة، وذكر في الكتاب المقدس 69 مرة. والكتاب المقدس بيذكر لنا 8 نساء باسم مريم. أول واحدة هي مريم النبية بنت عمرام ويكابد وأخت موسى وهارون، ونلاقيها في سفر العدد إصحاح 26 عدد 59. تاني واحدة هي مريم من سبط يهوذا، ودي مذكورة في سفر أخبار الأيام الأول إصحاح 4 عدد 17. والتالتة هي القديسة العذراء مريم والدة الإله، أم ربنا يسوع المسيح إلهنا ومخلصنا الصالح. وطبعا نقرأ عنها في الأناجيل الأربعة، من أول إنجيل القديس متى الإصحاح الأول عدد 16. والرابعة هي مريم المجدلية اللي ربنا يسوع شفاها وأخرج منها 7 شياطين، ومن بعدها فضلت تتبع الرب يسوع وتخدمه، وما سابتوش أبدا لغاية الصليب. وحتى بعد موته كانت هناك عند القبر، وعلشان كده استحقت إنها تكون أول واحدة يظهر لها الرب يسوع بعد قيامته من الأموات. وده اللي عرفناه من إنجيل القديس مرقس الإصحاح 16 عدد 9. خامس واحدة هي مريم زوجة كلوبة أو حلفة، وهي أخت القديسة العذراء مريم، ونقرأ ده في إنجيل القديس يوحنا إصحاح 19 عدد 25. وهي المقصودة بعبارة مريم الأخرى، وأولادها هم يعقوب الصغير ويوسي ويهوذا وسمعان، وهم اللي اتقال عنهم إخوة الرب يسوع، والمقصود بيها إنهم ولاد خالته. سادس واحدة هي مريم أخت العازر ومرسى من بيت عنيا، ولما كانوا عاملين عشاء في بيتهم للرب يسوع لأنه أقام لعازر من الأموات بعد 4 أيام، جابت مريم طيب ناردين خالص كثير الثمن، ودهنت بيه قدمي الرب يسوع ومسحتهم بشعر راسها. وده نقراه في إنجيل القديس يوحنا إصحاح 12 عدد 3. السابعة هي مريم أم القديس ماري مرقس الرسول في سفر أعمال الرسل إصحاح 12 عدد 12، واللي كان دايما بيتها مفتوح للرب يسوع وتلاميذه، وفيه اتأسس سر التناول، وبكده يكون بيتها هو أول كنيسة في العهد الجديد. تامن واحدة والأخيرة هي مريم من روما، وعرفناها من القديس بولس الرسول لما بعت لها السلام في نهاية رسالته إلى أهل روميا في الإصحاح 16 عدد 6، اللي بيقول فيه سلموا على مريم التي تعبت لأجلنا كثيرا. وهم دول المريمات في الكتاب المقدس.